لعشاق البنيلي VLX 150، الموتور اللي شحال وانتم كتسناو فيه، احنا جبناه لكم باصدار جديد. تقدر تجيكم غريبة هاد السمية اللي غادي تسمعوا، وانا متاكد انه كاين بزاف فيكم لاول مرة غادي يسمع بها. وسمعني وحل ودنك مزيان، حيت السمية غير هي اللي تبدلات، اما الصح والجودة والعمل باقي كيف كان. الماركة ديالنا الاخوان هي الكيو جي موتور، شركة صينية تأسست عام 1985، وزين واحد وكيصنع لينا ثلاثة ديال الماركات بنفس الجودة: البينيلي والكيواي والكيوجي اللي غادي تتعرفوا عليها دابا. وحاليا هاد الشركة كتعتبر واحدة من أكبر مصنعي الدراجات النارية في الصين. ما كاينش فيكم اللي ما كيعرفش البينيلي VLX 150 او TNT 150، موتور blindé كيف ما كنقولوا. كاينين الناس كاسبينو سنوات وما بغاوش يبدلوه، ولكن الاصدار ديال داك الموديل تقطع وجاب حله جديدة اللي هي الكيو جي NX 150. وحتى الا طليتو على الماكينة فراه هي نيت اللي كانت في البينيلي TNT او VLX، نفس الجودة غير السمية اللي تبدلات. الموتور ديالنا كيجي بماكينه ديال 150 سي سي بخمسة ديال les rapports في ال boîte vitesses، 117 كيلو في الثقل مقابل 10 ديال الخيل في ال puissance، وهذا الشيء غادي يخلي الجهد ديالو يكون افضل من اللي كان، وال vitesse max تجاوز 110 كيلومتر في الساعة. 16 لتر في ال réservoir و système d'alimentation injection وماشي كاربيراتور، شي اللي كيخليه يستهلك لتر واحد في 32 كيلومتر، يعني عندك l'autonomie ديال 512 كيلومتر. بكل اختصار هاد الموتور ديال الاستعمال اليومي تمشي به الخدمة وتضرب الطريق. بالنسبة للاخوان اللي كيسولوا على الطول المناسب باش تسوق هاد ال NX 150، فراه الا كانت عندك غير متر 55 ممكن تسوقو. وهاد الشيء كامل ب 18000 درهم و500. وللعلم ديالكم راه بال permis، وللصالح ديالكم يكون عندكم permis اللي كيخليك تسوق اي موتور كيف ما كانت السعة ديال المحرك ديالو، بلا مشاكل بلا صداع الراس. بالنسبة للاخوان ديالنا اللي كيتواجدوا في تطوان والنواحي، فراه الموتور متوفر عند دراجة تطوان وبايكر هاوس. اما بالنسبة للاخوان ديالنا اللي كاينين في طنجه، فراه الموتور كاين عند اسماعيل موتو ماكس. تحياتي ليكم وعليكم بالكيوجي موتور NX 150.